ان الخيل التي حاصرت الحسين في يوم تاسوعاء عددهم 5000. من وين هاي الخيل يا دكتورنا؟ من خيل الشام. خيل الشام. يلا الشام المن يا دكتورنا؟ امويه. والى الان هم يقولون بني امية اصلهم ذهب. زين، راس الحسين وين ودوه يا دكتورنا؟ يا حكومة عبيد الله بن زياد، شيعي لو يرجع الى رموزكم. عوف عبيد الله بن زياد، لعل بعض العلماء يطعنون بعلمائكم، ماكو مشكلة. الراس الذي دخل في مجلس يزيد، منو اللي كان قاعد من الصحابة؟ انس بن مالك من رواة البخاري. ايش عنده قاعد ويا الحكومة وراس الحسين على الرماح؟ 5 صحابه عندك في كتبك ممدوحين في البخاري ينقلون روايات، ورأوا النبي، رأوا راس الحسين امامهم وجالسين ويا السلاطين. هيك حاكيني، عندك شخصية شيعية ممدوحه عند الشيعة قتلت الحسين؟ اذا تاتيني بشخصية واحدة لك المناظرة كلها، كل المناظرة، وانا اتيك اللي اعرفهم 150 شخصية. استاذ محمد بس هاي المداخلة، 150 شخصية ممدوحه عندك قتلت الحسين، انا اريدك تاتيني بشخص واحد كض الحسين في كربلاء، حز نحره، ضرب الحسين، اساء للحسين في كربلاء، وممدوح عند الشيعة، على مود اقول والله احتب على جماعتي انا، وانا بخدمتك، بس ارجوك جاوبني، شخصية شيعية واحدة ممدوحه شاركت في قتل الحسين والشيعة تعرفها، واخذ المناظرة كلها لك.